بغيتي تدخل القنوات عندك في التلفازه، اجي نوريك في 32 سامسونج. اول حاجة ضروري يكون عندك الكابل ديال parabole في ال port ديالو، الكابل يكون installé في le port ديالو. عند 32 سامسونج كاين هو هذا ال fiche اللي كيكون فيه بلاصة النحاس، والتحتاني راه كيكون ديال TNT القنوات الارضيه. وهنا كنتبعوا جميع اللي عندك ال message في التلفازه، ضروري تبع les messages اللي عندك في التلفازه. هنا نديروا البحث عن القنوات، كنوركوا عليها بحال هكا، كنجيو للبدء ديال ال recherche، غادي البحث على القنوات كنتبعوه. ضروري غادي نحدوا القمر الصناعي ها هو، وكتبع غير كل message وهو كيكون هنا. غادي نحدوا القمر الصناعي ها هو، نوركو عليه، غادي نحيدو، غادي نهبطوا، كاين ها هو ديال النيل سات اللي غادي نشوفوا حنايا، ها هو هذا الاوتيل سات. كنوركو عليه ب OK ياك، وكنمشيو بال télécommande بال bouton كنقولوا ليه الحفظ باش يبقى مركز على ذاك القمر الصناعي، كنديروا ليه OK. هنا غادي ننزلوا غنقولوا ليه كافة القنوات، القمر الصناعي كافة القنوات، غنديروا ليه recherche. هنا دابا غيدير المسح باش يجبد لنا القنوات كاملين صافي، وكنتبعوا ديك الساعة ال message وغنتسناو كيدي بعض الوقت باش نتسناو هذا حتى يتيليشارجا كامل ويعطينا القنوات كاملين اللي غيتيليشارجاو ويظهروا كاملين عندنا في التلفازه. هنا قربنا، شوفوا هنا قربنا، هما يتيليشارجوا اذاعات، وفعلا كيبان لك هنا الرقمي اذاعة زعما analogique، وهنا عاوتاني كاين القنوات الاخرين اللي كيكونوا ديال الراديو، كاين حتى ديال الراديو. هنا عمر 100%، غادي نديروا ليه صافي غيسالي عطينا 100%، غيطلع لنا الاذاعات كاملين. ها هما نتسناو ضروري تيدير كلشي l'installation ديال القنوات بانه احتسب كلشي صافي. هنا كنديروا اغلاق، ها هي هنا يطلع لنا الاذاعات، وديك الساعات كدير الطابلو ديالك هنايا وكتشوف عاوتاني القنوات وتتفرج فيهم كاملين. وبالصحه والراحة، ومرحبا بكم في اي وقت.